السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غنقدم لكم وصفة عبارة على كيفاش نستغلوا القشور ديال الكروفيت القيمرون بلا ما نضيعوهم. الصراحة انا عندي واحد التدبيره كنديرها دائما تنحتفظ بالقشور ما تنرميهمش. غنوريكم كيفاش نستعملوهم. كناخذوا القشور من بعد ما نقينا الكروفيت ديالنا، تنغسلوهم مزيان كلهم، ما نحيدو منهم حتى شي حاجه، لا ريوس لا كلشي، نخليوه ونغسلوهم مزيان. نديرو شي نقيطه شويه ديال الخل ونغسلوهم مزيان، نخليهم حتى يتسقطروا مزيان من الماء. ومن بعد تناخذوا لاطه ديال الفران، لاطه غادي نسرحوهم فيها وندخلوهم الفران. عافيه ما تكونش مجهده، عافيه مهيله، يعني عافيه مهيله شمعه. نخليوهم حتى ينشفوا مزيان ويوليو كيتقرمشوا باش نطحنوهم ان شاء الله، ونستخلصوا منهم البودره ديال القمرون اللي راها كتباع في المحلات اللي كيتباع فيهم بعض التوابل الهنديه مع الصلصه ديال السمك وداكشي. صراحه فمن الاحسن حنايا نستغلوا الفرصه ونصايبوهم الروسنا على يدينا لانهم كيتباعوا غاليين. المهم دابا ملي درناهم في لاطه غادي ندخلوهم الفران عافيه مهيله، وما نجهدوش عليهم باش ما يتحرقوش لينا. عافيه شمعه غير سميتو من التحت، ما نديروش ليه من الفوق، غير من التحت وعافيه شمعه. ونخليهم حتى نوليو نقلبوهم نلقاوهم ولاو كيتقرمشوا، يعني صافي كرموا مزيان قصاحوا. هذيك الساعه ندوزو ان شاء الله باش نطحنوهم ونوريكم كيفاش نحتفظوا بهم وكيفاش نستعملوهم ان شاء الله. المهم انا غادي نديرهم في الفران ونتلاقاو ان شاء الله باش نوريكم كيفاش ولاو ونطحنوهم. ودابا البنات هانتوما ها الكروفيت ديالنا القشور ديالو ملي خليتهم في الفران حتى تقرملوا يعني تماما، يعني راه العافيه خليتها مهيله، ومن بعد طفيت عليهم الفران وخليتهم حتى بردوا نهائيا، يعني كيوليو مقرمشين. غندوزو باش نطحنوهم. كناخذوا طحانه اللي كنطحنوا فيها التوابل العطريه، كنبداو نعمروها ونطحنوا من بعد غادي نغربلوهم. انا راه هنا بديت كنطحن، هانتوما راه طحنت واحد الكميه وكنغربل. غنوريكم كنبقاو نطحنوا. انا عندي هنا طحانه، اللي عنده طحانه كبيره من الاحسن يستعين بها دغيا يدوزهم. صافي هانتوما شفتوا راه كيتطحن كيولي بودره. انا طحنتو في الطحانه ديال العطريه. هانتوما هاد اللي بقات لينا هاد التفرتيل الفوق كنردوه هنا تنعاودو نطحنوه. هانتوما انا غادي نكمل نطحن هاد الكميه اللي عندي ونرجعوا باش نوريكم كيفاش نحتفظوا به. وبالنسبه لهاد الكميه اللي عندي انا ان شاء الله ملي غنكمل الطحين غنقول لكم عندي هنا القشور ديال 2 كيلو ديال القمرون، غتخرج ليا تقريبا كميه لا باس بها، غتديني واحد المده. المهم ضروري تكون عندكم كميه كبيره، يعني يعني الا درتو القشور ديروا القشور ديال كيلو الفوق، كيلو كيخرج لكم كميه صغيره، يعني كيلو 2 كيلو. هذا لا كاع حتى لا جوج كروفيت قليل نقيو القشور حطوه في كونجيلاتور تتجمعوا واحد الكميه، من بعد عاد هذيك الساعه غسلوه مزيان وكرموه في الفران. انا غنكمل ونرجع باش نوريكم. ودابا البنات هانتوما راه كملت الكميه اللي خرجت ليا ديال 2 كيلو ديال القشور ديال الكروفيت. انا غادي نديرهم في قرعه ديال الزاج تكون معقمه، قرعه ديال الزاج. ممكن الطريقه ديال الاحتفاظ ديالو نحتفظوا به في البلاكار مع التوابل، اولا نديروه في الباب ديال الثلاجه عادي. المهم الغطايه دائما نسدوها مزيان ونحكموا الاغلاق باش ما تدخلش ليه الهواء، باش يبقى محافظ على
على داك النكهه ديالو. يعني هاد النكهه ديال الكروفيت كنستعملوا بها في بزاف الاكلات. نديروها في البايلا، نديروها في الشوربات، نديروها في لي فارس يعني الحشوات ديال المملحات، نضيفوها في الحشوه ديال لكنا باغي نديرو بسطيله د الحوت. بزاف غتنفعنا في بزاف ديال الاكلات. يعني تتخرج لينا قرعه من هذا الحجم، يعني قرعه عامره 2 كيلو، يعني راه كميه لا باس بها. وبالنسبه اللي بغاو يشريوه جاهز راه يلقاو عند الناس، عرفتي عند اغلبيه دوك المحلات ديال الشينوا ديال الصينيين اللي كيبيعوا دوك لي صوص ديال السمك، ممكن تلقاو عندهم. انا ما عمرني شريته جاهز الصراحه، ولكن انا الناس اللي تياخذوه قايلينها ليا كاين تمايا يعني، وكيتباع نيت بثمن غالي. فمن الاحسن نستغلوا الفرصه ديال نصايبوه لروسنا. ودابا البنات هانتوما انا كملت. هانتوما ها الشكل ديالو كيفاش كيجي، نقربوا لكم. شفتوا كنوليو ناخذوا نهزوا معلقه على حسب الكميه. كنا درنا كميه قليله كنديروا معلقه صغيره، كنا درنا كميه كبيره مثلا بسطيله كبيره ولا شي حاجه كنديروا معلقه كبيره او معلقه ونص. كينفعنا صراحه. كنتمنى تكون الفكره عجباتكم واستفدتوا معايا، وكنشكر جميع الاخوه والاخوات اللي كيتفاعلوا مع الوصفات ديالي. وكنوعدكم دائما كيف ما كنقول لكم انني نكون عند حسن ظنكم. واللي عنده شي استفسار او تعليق يخليه لي دائما في التعليقات تحت الوصفه. انا راح الاشاره نجاوبكم، كنجاوب على معظم التعليقات. واللي بغى يتواصل معي بشكل شخصي راه كنخلي في صندوق الوصف الانستغرام، فيسبوك، صفحتي على الفيسبوك، يتواصل معايا مرحبا. واللي مازال ما مشتركش يشترك، وديروا لي لايك باش الوصفات اللي عجباتو يدير ليها لايك، واللي مازال ما مشتركش يشترك كيف ما قلت لكم. وخليتكم على خير، وبارطاجيو الوصفات ديالي مع الاهل والاحباب والاحباب عفوا في الواتساب، في وسائل التواصل الاجتماعي، في الواتساب، في انستغرام، في الفيسبوك، باش تعم الفائده. خليتكم على خير، والى اللقاء في وصفه قادمه ان شاء الله.